السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في فيديو جديد على قناة استوديو الأهلي. ما تنساش قبل ما تبدأ الفيديو تعمل فيديو بلايك وشير وكومنت وتشترك في القناة لو أنت مش مشترك وتصلي على الرسول، وأسيبكم مع الفيديو. النهارده طبعا هنشوف أفضل هدف في تاريخ النادي الأهلي، طبعا ده الجزء الثاني من السلسلة دي. فما تنساش لو السلسلة دي عجباكم تدعموا الفيديو بلايك وشير عشان نكمل في السلسلة إن شاء الله. هيبقى كل فترة كده أو كل أسبوع مثلا هننزل فيديو عن أفضل هدف في تاريخ النادي الأهلي. هنجيب أهداف جديدة في تاريخ النادي الأهلي، أهداف قديمة في التواريخ كلها، وتكون اهداف جميله ان شاء الله. ما تنساش تعمل فيديو بلايك وشير وكومنت، واسيبكم مع الفيديو. هدف محمد ابو تريكه في الصفاقسي التونسي في نهائي دوري ابطال افريقيا عام 2006. كان محمد ابو تريكه قد سجل الهدف فوز النادي الاهلي باللقب الخامس في ملعب رادس في الدقيقه 92 وسط فرحه هستيريه من الجهاز الفني وجمهور النادي الاهلي. تعالوا مع بعض نشوف الهدف. وتطلع الكره بره اوت ورمي التماس للنادي الاهلي، رمي التماس للنادي الاهلي، واتلعبت الكوره على طول عند شادي وماشي شادي وبيعمل الاوفر عاليه ويطلع يلعب الكوره تاني على طول وتترد وهوبا جول ابو تريكه جول يا ابو تريكه يا عجور يا فلافيو يا ابو تريكه يا مش ممكن يا عالكوره اتلعبت حلوه يا عالكوره يا اتردت لابو تريكه وايه برجله الشمال وهاتها من الشبكه يا احمد جواشي. كوره حلوه واتردت، شوف لعبها له ازاي وحلوه يا من قرب ابره لفلافيو ابو تريكه وقرب ابره جوه الجول يا ابو تريكه جوه الجول. مش ممكن. وفي ايه في الدقيقه الثانيه طبعا بعد ما شفنا الهدف، طبعا هدف جميل جدا، هدف رائع من ابو تريكه. طبعا ده هدف اللي خلنا البطوله الخامسه في افريقيا. طبعا الكره جت من على دماغ فيلافيو على الطاير على شمال ابو تريكه، حطها من خرم ابره زي المعلق ما كان بيقول. طبعا هدف جميل ورائع، ان شاء الله نستمر في السلسله دي مع بعضينا. وبس كده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. ما تنساش قبل ما نطلع من الفيديو تعمل فيديو بلايك وشير وكومنت وتشترك في القناه وانت مشترك وتفعل زر الجرس وتصلي على الرسول وتذكر ربنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.